هاي شنو؟ معقولة؟ انا ما اصدق. شنو ما مصدق؟ تجيتكم من وقت؟ يعني انت مصلح السبالف؟ يا عم انا مصلح. تعال. السبالف، شوف لنا طريق، يلا. تفضل عمي، تفضل. شكرا عمي. هذا السبلت. وهذا سبلت العطلة؟ هو هذا. سهل سهل. يا عم ما ابي شيء، لبسه فاتحة، انت صافن علي. عمي، انا مشبه بيك لان انت تشبه ابوي. عمي، يخلق من الشبه 40، وهذا السبلت شغلته لك بين حسابه روحا. عمي، انت ما سويت شيء، وانا حطيك 5000. يلا هاي عمي، مشكور. هلا بيك. ابو تريكي، سويت السبلت؟ سبلت سواه، طلع بيعطلك لبسه، بس انا خبرني في موضوع، هذا الولد يشبه ابوي. تحكي صدق؟ ابوي هسه حتى اذا نشوفه ما نعرفه، يعني احنا ما واعين عليه. احنا صحيح ما واعين عليه، بس احنا نروح لعمنا ونحاكيه بالموضوع. امشي عمي. عمي، احنا جيناك فد شغله على ابوي. شنو جاكم خبر يطمنا ويقولون بعده موجود؟ شفنا واحد، لو هو لو شبهه، اجانا يصلح السوالف. ادري انتم ابوكم قابل ما تعرفونه. انت تدري بينا احنا ما واعين عليه، واحنا صغار فقدناه وصلنا 15 سنة، شلون راح نقدر نعرفه؟ عمي، روحوا له وباعوا هنا على رقبته، مضروب 111، قبل من كان بابو غريب بقسم 7 انضرب هنا، اذا موجودة هاي فهو هذا ابوك. احنا راح نروح نتاكد من الوصف اللي اعطيتنا اياه، وبلكي يطلع هو. هذا بس لا يطلع عدل، وانا قلت لهم بوقتها خلصوا علي، هذا بس لا النوبة رجعت له الذاكرة ورجع علي، لا ما عوفه.